الكل كانت تقاتل، الكل كانت انه حتى من سجلوا الهدف علينا انه بالشوط الثاني قدرنا انه نستحوذ على الكره اكثر، نوصل للهدف اكثر، فدائما كانت روحية الفوز عند اللاعبين. لا، انا حتى يوم استلمت الكره انا اعرف الهدف وراي، فما عندي يعني غير حل انه العب double kick، لان اللاعبين لاعب من اليمنى واليسرى، فانا بالنص، يعني ما اقدر، يعني ما عندي غير حل، فاختاريت انه اسجل double kick. اكيد يعني تقييم جيد جدا للكادر التدريبي. الملعب. الفوز بكل المباريات، لكن احنا اللي علينا كلاعبين قلنا انه ما راح نقصر بهذا.